هون الباص المحروق. بيننا يلا بعد بنجمع. بيت صوب الزيتونة. بطل راسك مصطفى. لا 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 خلص. تراكس. تراكس. خليكم هلا بعد دونا. يعدوا. إيه والله لنكيف. لك نعم. 30 ضبع. خنازير بكباتهم كلهم ضبع. ايه. يفضح كبرتهم. وين بكاب ثاني وراه؟ وراه وراه. خليها أول واحد بين بس يطلع السيد السيد بين عليك. هيك هيك. خلاص ضعيف والله والله يبين علي ضعيف والله مبين تاني. هيك بكاب ضبع هلا بيجي. يا حرام يا حرام. ابغى اللي وراه واحد. ضبع كله كله طبعا عندهم. ضبع. جيب نبيعها صار عند الزيتون. قرب عليك كمان، ايش رايك؟ ايش فيها؟ ايش فيها؟ ايش فيها؟ عناصر يعني. ثلاثة كندي.